السلام عليكم، مرحبا بكم خوتنا، toujours معكم مراد suspension ولاية قصر شلاله. خوتنا شوفوا كاين واحد المعلومة اليوم خفيفة ظريفة لاهل الاختصاص، قلنا نفيدوا بها خوتنا، وحنا ان شاء الله كاع اي معلومة ما نبخلوش بها خوتي، وانتم ثاني ما تبخلوناش بالدعاء، ربي يحفظكم. عندنا خوتنا ال Clio Classic هذه اللي راكم تشوفوا فيها، واش عنده خوتنا؟ عنده تبعوا معنا برك، عنده ال crémaillère او جاب لنا ال crémaillère باش نركبو، تبعوا معنا تشوف باش تلحق لكم المعلومة اهل الاختصاص. هكذا تبعوا معنا برك ريبيا. شوف ها هي ال crémaillère هذه خاوتنا الجديدة اللي راه جابها لنا. ها شد لي برك ريبيا، هاي ال crémaillère هذه خاوتنا اللي راه جابها لنا، تبعوا معنا. هذه هي وهذه تاعو القديمة اللي راهي نحيناها تسمى رايحة هكذا. المشكل وين تلاقيناه خاوتنا؟ المشكل crémaillère هذه جديدة، تبعوا معايا برك باش تفهموا. شوفوا وين لقينا la différence في ال crémaillère الجديدة اللي راه جابها لنا. برك هاو في الطابلو، ها هو، تبعوا معنا. شوف ال crémaillère القديمة شحال فيها من سنتيم؟ ها هو فيها 30 سنتيم خاوتنا هكذا، ها هي وين 30 ونص. وال crémaillère الجديدة اللي راه جابها لنا تبعوا معنا، هاي فيها 24 ونص. صافي شحال خاصنا على ال bras هذا؟ خاصنا على ال bras باش نولو في ال bras هذا شحال خاصنا diamètre؟ خاصنا خاصنا 6 سنتيم. شوفوا معنا 24 ونص وهذه فيها 30 ونص، خاصنا 6 سنتيمتر. دوكا عندنا زوج حلول، يا نبدلو les bras هادو، les bras crémaillère هذا تاع القديمة نحطوه في الجديدة، ولا نديرو خدمة زينة مادام ال bras جديد هادو. واش نديرو خاوتنا؟ كاين حلول، كاين روتيلات. ها هي الروتيله، كي يعود ال bras تاعك عندك طويل، هاي الروتيله القديمة هذه اللي تجي، هاي الصغيرة قلت لكم القديمة هذه الصغيرة اللي تجي. اذا عاد ال bras تاعك صغير كيما هكذا، عندنا les rotules نبدلوهم، هاهم طوال عليها، تسمى النقصان تاع ال crémaillère، ال bras crémaillère النقصان هذاك نزيدوه في la rotule. باش نفهمكم خاوتنا كاين trois modèles في les rotules، donc نزيد لكم ها هي les rotules، تبعوا معنا. هاي عندنا trois modèles في les rotules. كي عاد عندك ال bras طويل باينة دير la rotule تاعك الصغيرة، ها هي وين خاوتنا نديروا الروتيله الصغيرة. كي عاد ال bras تاعك moyen، ها هي وين كاينه هذه moyen. حبيت اذا كاين ال bras تاعك كاع الصغير القاصف، هاي دير la rotule طويلة كاع هكذا، تسمى ال diamètre الصغير دير له الروتيله، صح اخوي، الروتيله الطويلة. ال diamètre تاعك moyen دير له الروتيله ال moyen، ال diamètre الكبير دير الروتيله الصغيرة. هذه هي خاوتنا المعلومة. شوف بالحق الله يحفظك، l'essentiel ان شاء الله كنتو فهمتوني. قلت لكم هاي ال crémaillère هذه تاعو القديمة، لقينا les bras تاعو طوال، تسمى la rotule هذه كانت راكبه هنايا، وحنا جبنا la rotule ال bras ال crémaillère هذه تاعو les bras تاعو قاصفين. حنا واش درنا خاوتنا؟ كاين نروحو نجيبو la rotule هذه la moyenne طيح لنا هنا باه ريكيبيريو القصوفيه تاع ال bras crémaillère خاوتنا هكذا. هذه هي المعلومة خاوتنا، وان شاء الله كنا فدناكم وتهلاونا في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.